مرحبا للجميع. بكل مرة عم يصير في أزمة أو مواجهة أو توتر بأي منطقة بسوريا، عم يطلع علينا البعض بنفس الرواية الجاهزة التقليدية، رواية المؤامرة. الأقليات عم تتسلح، الأقليات بدها تنفصل، الأقليات عم تعرقل وحدة البلد إلى آخره. مثل ما كانت نظرية المؤامرة عند صاحبنا الهربان بشار، دائما كان عنده مبررات ودائما كان عنده نظرية المؤامرة. مندسين، إرهابيين، عصابات تكفيرية، بندر ابن سلطان، إسرائيل، مقاومة، ممانعة إلى آخره. اليوم نفس المصطلحات نحن عم نستخدمها: مؤامرة، علوية، فلول، دروز منشقين، أكراد ملاحدة بدهم يعملوا منفصلين، دروز عملاء لإسرائيل. نفس العقلية المؤامرة عم نستخدمها دوما في عنا جهة عم نحملها مسؤولية أخطاء عم نوقع فيها. أنا زكي دروبي، أنا صحفي وكاتب سياسي. هاي قناتي عم دافع فيها عن ثورتنا، عن أهداف الثورة اللي طلعنا فيها، عم بحكي عن الشعب، عن الناس الضعفاء، عن المساكين، عم دافع عن همومهم. بتمنى تشاركوا هذا الفيديو وتشاركوا قناتي وتنشروها. بتمنى تعلقوا وتحطوا رأيكم، لأنه الحقيقة ما بقدر نوصلها فقط من خلال ما بحكي أنا، أيضا محتاج رأيكم مشان يصير في تبادل آراء ونوصل لأكبر قدر ممكن من الحقيقة. مثل ما كنت عم أحكي من شوي، كل مرة عنا جهة عم نحملها مسؤولية أخطاء نحن عم نوقع فيها، عم نتهرب من مسؤوليتنا إنه نعترف بالغلط. نحن كلياتنا معظمنا بيعرف إنه القصف الإسرائيلي على سوريا ما هو الأخير، ما هو أول، يعني هذا الأخير ما هو أول قصف، وما له علاقة لا بصحنايا ولا بالسويدة ولا بالدروز ولا بأي طائفة. إسرائيل حرست الأرض السورية رايحة جاي من وقت اللي كان بشار بالحكم، بالطيران رايح جاي. الطيران كنا نضحك بسوريا نقول نحن لازم نحط إشارات مرور ونحط شرطة مرور بسما سوريا مشان ننظم طيران القوات الأجنبية اللي عم يطير فيها، شيء إسرائيل وشيء أمريكا وشيء روسيا وشيء تركيا وإلى آخره. إسرائيل ما نخش خاشي بإيد شيخ طائفي أو بإيد طائفي أو بإيد حد يطلع يقول يا جماعة تعالوا الحقونا، بتجي دغري إسرائيل تطلع تلحقون. إسرائيل دولة عندها أهداف، عندها برامج عم تشتغل. كانوا ما عندهم شغله وغني غير إنه كل ما واحد صفر لهم تعالوا بيجوا لعندهم، عم يشتغلوا عند النفض هن. إسرائيل نعرف إنه هذا القصف اللي عم تعمله هو امتداد للصراع الإقليمي وتداعيات 7 أكتوبر. هو محاولة من إسرائيل لرسم حزام أمني وإعادة هندسة خرائط المنطقة بما يتلائم مع مفهومها هي للأمن القومي. هي ما لها علاقة ما بدفاع عن مكون من مكونات سوريا ولا علاقة بأي شيء تاني. فكيف الحال لما بيكون هذا المكون اللي عم نتهمه إنه هو عم يستدعي إسرائيل هو نفسه هذا المكون أذاق إسرائيل الويل بمعارضته لإله، برفضه لاستلام الهوية، برفضه لضم الجولان لإسرائيل، بالمظاهرات الدائمة. كلياتنا متذكر فيديو لما طلعوا بالثمانينات عم يتظاهروا رفضا لضم الجولان ورفضا للهوية الإسرائيلية. كلياتنا نعرف إنه السوريين الدروز اللي بالجولان هن أقل ناس نسبتهم كتير منعدمة مشاركين مع السلطة بالانتخابات أو بأي نشاط تاني. في عنا مثلا نحكي عن أبطال موجودين، ممكن نحكي عن الشاعر ياسر خنجر، واحد من الأبطال اللي كانوا بسجون الاحتلال الإسرائيلي، ولما طلع وقف مع ثورة الشعب السوري بكل صلابة ورفض تلويث الثورة السورية بعلاقة مع إسرائيل. لما كانوا جماعة المعارضة عم يحجوا بعضهم لإسرائيل هو طلع ورفض هذا الشيء وأعلن أن الثورة السورية براء من العلاقة مع إسرائيل. اليوم اللي عم يحكوا عن الوطنية السورية خلينا تتذكركم جميعا عن موضوع جمعة التدخل الخارجي لما رفعتوها ورفعتوا الشعارات بدكم تدخل خارجي. تتذكروا لما طلبتوا الحماية الدولية؟ تتذكروا المعارضين السوريين اللي كانوا يحجوا لإسرائيل؟ تتذكروا مقاتلين الجيش الحر اللي أخذوهم راحوا تداووا بإسرائيل؟
ليش دائما عم تشتغلوا بوجهين؟ تتذكروا المنشورات اللي كنتوا بتكتبوها على الفيسبوك عم تطالبوا بإزاحة بشار لو بإيدين الشيطان إسرائيل؟ تتذكروا مشاعر الفرح اللي كنتوا تبدوها ولما كانت إسرائيل تقصف نظام الأسد؟ تتذكروا القنطاق الكهربائي اللي كنتوا تستخدموه كمصطلح مشان تسخروا من بشار الأسد؟ تتذكروا من سخريتكم عن كلامه عن حق الرد وإنه ما عم يرد على القصف الإسرائيلي؟ طيب وين الرد اليوم؟ ما بتشوفوا إنه نحن أصبحنا بوجهين؟ ما بتشوفوا إنه بأيام الأسد كنتوا عم تسخروا منه لأنه ما عم يرد على الاعتداءات الإسرائيلية، واليوم عم تبرروا للسلطة حتى إنه ما تطلع بيان إداني وما تقول ما بصير تقصفنا؟ بتقولوا والله البلد منهارة وما اليوم ما عندنا قدرة نواجهها. ما شايفين حالكم أنتم منافقين بوجهين؟ ما شايفين ازدواجية المعايير؟ حلال عليكم حرام على غيركم؟ أنا ما عم أقول لك مطلوب من السلطة تفتح عمل عسكري مع إسرائيل، أنا بعرف الوضع الحالي وبعرف ضعف الدولي وبعرف انهيار الدولي، بس على الأقل تعمل نشاط دبلوماسي، طالب مجلس الأمن، تحكي ما تكتفي يعني لحتى نقصف القصر رح تطلع بيان. وين كانت تقصف من أول ما خلصنا من التحرير من نظام الأسد؟ ما شفنا موقف من السلطة غير مؤخرا. لازم تعمل نشاط دبلوماسي، لازم تعمل نشاط حقوقي، لازم توقع على الاتفاقيات اللي لها علاقة بمحكمة الجنايات الدولية وبغيرها من الاتفاقيات الدولية. الطالب بتحقيق، تعمل حصر الانتهاكات، تعمل جمع أدلة وإثباتات عن الانتهاكات والجرائم اللي عم تصير بحق الدولة السورية وسيادتها وتقدمها لمحاكم دولية بتدافع عن سيادتنا، عن سيادة البلد. الرواية المنتشرة كتير هاليومين بالإعلام واللي عم يروجها للأسف بعض الناس اللي بيجهلوا عواقبها، بعض الناس اللي عم يتجاهلوا صوت العقل، الأقليات هن السبب كل شيء. هاي ببساطة روايات بتخوف الناس، بتخوفهم من بعضهم، بتقسمهم، بتزرع شكوك حواليهم، بتحمل طيف كامل مسؤولية وضع معقد بتعلق بسياسات دول وصراعات إقليمية ما لها علاقة فيهم. يعني هاي الروايات وسيلة سهلة وبسيطة لحتى نبرر عجز السلطة عن مواجهة الفصائل الكبيرة القوية وتسحب سلاح منها. حتى المعارضين من داخل الصوفة ما عم تقدر لهم. وين كنا عم نحكي عن حل الفصائل ودمجها كلياتها بجيش واحد، ونحن عم نشوف انه كل نهارين تطلع بيانات من الحكومة انه والله هدول الفصائل خارج عن القانون. شو مشان؟ وين على اساس حليتوا الفصائل؟ ما كنتوا قادرين تسحبوا سلاح من هدول، جايين تبرروا والله ما قدرنا نسحب سلاح بنبرر على حد تاني؟ نختار اسهل طريق الاقليات وهيك تحاول السلطه ايهام الناس ان هي عم تدافع عن هيبه الدوله، بتشعرهم انه والله هي عن جد عم تدافع عن هيبتهم، بتغطي على فشلها بضبط الامن والامان. لحد الآن بعد 5 شهور ما قدرت تضبط الأمن والأمان، بعد شهور من إعلان حل الفصائل وتبعيتها لوزارة الدفاع. امبارح كانوا العلوية، اليوم الدروز، بكرة ما بعرف مين، سنة، أكراد، علمانيين، متدينين، نساء، سلفية، صوفية، أي صوت بقول لا بكرة تتهموه بالخيانة وبتقولوا عنه انفصالي وعميل هذا الشيء خطير كتير، لأنه وقت اللي نخلي الناس تخاف من بعضها ساعتها ما عاد في دولة، بصير في خوف، بصير في ردود فعل، بصير في تمزق. خلينا نكون صريحين شوي مع بعض، لما بتصير الأزمات أسهل شيء ندور على شماعة، أسهل شيء نلوم الطرف الضعيف ونقول هو السبب، بس الحقيقة دائما أعمق من هيك. يا أهلي، يا أخواني، يا أهل الشام، يا أهل سوريا، يا أهل الخير، يا أهل الكرامة، كتير جهات، إسرائيل، إيران، كتير جهات عم يحاولوا يذرعوا بذور الفتنة بيناتنا، عم يهمونا بمشاكل ما إلها وجود، عم يخوفونا من بعض، عم يحاولوا يخلونا نصدق أكاذيب بتدمر حياتنا وبتدمر مستقبل أولادنا. عمروا الأقليات بدها تنفصل، مين قال هيك؟ مين شاف هيك؟ هدول أهلنا، أخواتنا، هدول جزء من نسيجنا الوطني يلي أساسا ما بصير ينقطع. ليش بدنا نخون الأماني؟ ليش بدنا نصدق الأكاذيب؟ ليش بدنا نكسر هذا الوطن اللي عم يجمعنا؟ بدل ما نلوم فئة من المجتمع ونتهمهم بالخيانة، خلينا نشوف مين عم يبعت يتقرب من إسرائيل يبعت رسائل لإلها بتصريحاته الإعلامية، خلينا نشوف مين عم يعتقل القيادات الفلسطينية
اليوم الجبهة الشعبية ومبارح الجهاد، تنفيذا لطلبات أمريكية بالظاهر، إسرائيلية بالمضمون. ما لازم نسأل الدولة ليش وصل الوضع لهون؟ ليش في ناس عم تحس بالخوف لدرجة إنه عم يطلبوا حماية من برا؟ مو من واجب الدولة إنه تحمي كل مواطنينا؟ ما واجبها تطمن كل الطوائف؟ ما واجبها تعمل تحقيق للعدالة مع الجميع؟ إذا الدولة ما عملت هيك مين بده يعمل؟ أكيد الناس إذا الدولة ما عملت هيك رح تفكر بتطلب حماية دولية، مثل ما نحن لما كنا بالشارع عم يقتلنا عم ندور على حماية دولية. اليوم بدل ما نتبادل الاتهامات ونزيد الطين بلي، خلينا نقعد مع بعض ونحكي بصراحة ووضوح، خلينا نفهم مخاوف بعضنا البعض، كيف لازم نلاقي حلول لهاي المسألة تراضي الجميع. سوريا بتساعدنا كلياتنا، لازم نتعلم كيف نعيش مع بعضنا بسلام ومحبة واحترام. لا تسمحوا للخوف يسيطر عليكم، لا تسمحوا للكراهية تعمي قلوبكم، لا تسمحوا للأكاذيب تدمر وطنكم. تذكروا دائما نحن كلياتنا سوريين، نحن أهل، نحن أخوة، مصيرنا واحد، مستقبلنا واحد، وحدتنا هي قوتنا، وحدتنا هي أملنا، وحدتنا هي سوريتنا. ما في طائفة مسؤولية ولا في مذهب هو المسؤول، ولا في مكون بيتحمل هو عبء المسؤولية السياسيات الخاطئة اللي عم تصير. اللي عم يصير هو نتيجة تراكم قرارات وتجاهل للحوار، تراكم لأخطاء، تمسك بنموذج سلطة بيفترض أن الحل الأمني يكفي لحكم الناس. يا جماعة الدولة ما بس عنف وضرب بالكرباج، الدولة مو بس طيارات بتدمر المدن وتقصف على رؤوس ساكنيها، مو بس مدافع تقصف الأحياء. الدولة حقيقية هي اللي بتحضن كل الناس على اختلاف انتماءاتهم، بتسمع لهم بصدق، بتساوي بيناتهم بالحقوق والواجبات. الدولة هي اللي بتمنع شبح الحرب بيطل راسهم الكريه مرة تانية. الدولة بتحل المشاكل بالحوار والتفاهم، ما بالرصاص والحديد. نحن كسوريين لازم نحكي بوضوح، ما في شيء اسمه دولة فوق المواطن، ولا في شيء اسمه أمن أهم من الكرامة. الدولة اللي بدنا إياها هي دولة القانون، دولة تعتمد على عقد اجتماعي بين السلطة والشعب، مو دولة قمع ومراسيم. دولة بتخدم الناس، ما دولة بتخوفهم. دولة الكل فيها متساوي، شو ما كان دينه، شو ما كان طائفته، شو ما كانت قوميته. الدولة ما بدها تخوف، الدولة بدنا تفهم الناس. الناس ما بدها هذا الدولة، الناس بدها الناس تفهمها ما تخوفها. بدها دولة تحترم كل مكوناتها، كل أصوات الناس اللي موجودة فيها، تشتغل مشان الكل مو مشان حدا بس، تشتغل مشان كل الناس الموجودة فيها. الدولة القوية يا جماعة ما بتخاف، الدولة القوية ما بتقمع، الدولة القوية بتقنع. الدولة القوية ما بتعتمد على اتهام المكونات، بتعتمد على مشاركتهم. اليوم التحدي مو بس نوقف الحرب، التحدي ان نوقف خطاب الكراهية. هذا الخطاب اللي عم يفرق بين الناس، عم يزرع بداله خوف. ما بدل ما نعمل خطاب عقل ومساواة، خطاب عدالة ومساواة. هذا الشيء ما بنقدر نعمله إلا بحوار، بمراجعة، شجاعة، إن نقول بدنا نعيش كلياتنا بكرامة، كلياتنا بدنا نبني بلدنا مع بعضنا سوا، إيدنا بإيد بعض. شكرا لكم، يا ريت تكتبوا آرائكم بالتعليقات تحت.